لم أتخيل أن أعيش هذه اللحظة في حياتي ثانية. أوه، انظر إليها، كم كانت طفلة جميلة لطيفة. بصراحة كانت تستحق هذا الاحتفال الرائع. وهنا صورة طفل الأصل من أمها. ليخبرني أحد بي. خبر سعيد، طلبنا من البحيرة. ها أنت على شاطئ بيتك يا أميرة. ماذا؟ لحظة من فضلك، كنت متأكداً أن آيفن دودا والضخمة ثنائي مدهش، وأن الطين جزء من الماء. صديقتي، وسوف أحميها أيها السخيف، فلتدعها تمر. هيا، الأفضل أن تتركها أنت وحدها. ما أخبار الحساسية نزال؟ أتظنني صدقتك ستيفان؟ أريه في الحال كيف يكون النزال. مولاي احتل. اسحق. مولاي انظر. هل أنت بخير؟ لو لم تعد للبحيرة فورا لن تكون بخير. حسنا، لا أستطيع حمل هذا الشيء، لكنني أستطيع حملك أنت. هيا هيا. انت عايشي. من كان يظن أنه أمير مثلي يلتقي سمكة في الغابة؟ لكننا لم نعد مختلفين في النهاية. وحسناً، أنا يشرفني أن أدعوك صديقتي. سلام، إلى اللقاء. أحسنت يا مولاي، رغم أنك أصبحت كالطماطم لكنك تصرفت بشهامة كما الأمراء. شكرا بيرتي، أقدر حقا كلماتك. هلا هوب، أنا راحل. يسعدني جدا أننا التقينا. أنت لا تستطيع سماعي. سنلتقي يوما. هلا هوب، وداعا. أنا الأمير آيفندو. نعم، معك حق، لا يمكننا البقاء هنا على الشاطئ لمغامراتنا الأولية. نعم، هلا هوب.